اكثر لديها انت هيك؟ كثير ماما عم تطلع عليك. احنا اللي بعده وانا بعدك يعني. مين وزعها؟ هذه مروان. طبعا هذه توزيع مين؟ حلو كثير بس. عباس حركة يعني ما انا هيك. هادي انا كنت كويس كويس، مش عم طلع فيها كلها. وعيد عن جد وعيد يا اخي، ما طلعت طلقتك كف مثلا هي اول شيء مره بتعمل كيف ايد. يا رب. انا بجيب بطلب منك قوم قاعد يوم. please قوم قاعد، على طول تقعدوا بتمزحوا وانا بكون عم بحكي. قوم قاعد يوم. لا شو انا بقول يا رب عشان واقفين احنا الثلاثه. طيب مروان حبيبي، انت بتعمل نكيف فيي وفينا كلنا، عم بتغني حلو، بس ليش هالطالع والنازل عرب طا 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 طا؟ ليه؟ ليه؟ ليه شو كي يعني؟ مش حلو واحد يغني بهالقد في عرب. خلينا نتفق، في قصص بتعملها حلوه، قصص بتعملها بشعه دغري، بعدها دغري بنكرهها للغنيه لانه صارت كثير فيها عرب. الشغله الثانيه بدي اقول لك اياها، صبت النوتات العالية اكثر ما صبت النوتات الواطيه، وهذا شيء ضدك مش معك. يعني واحد عم بيغني على الواطي وبينشز، النوت العالي بيجيبها مرتاح، يعني في مشكلة. ما عندك control على النوتات الواطيه، هي ذاتها بالنسبة لي ما عنده control على النوتات الواطيه، واللي ما عنده control على النوتات العالية بالنسبة لي زادت المشكلة. المفروض على الواطي تكون اهين، يكون عندك control عليها. حماسك عم بيخليك تنشز بالنوتات الواطيه، 90% من النوتات الواطيه كلها نشاز، ما بترسي مزبوط، رسوتك كله قاشط، يا قاشط يا منشز. العالي بس الوحيد اللي صايبه، فانا بقول لك برافو صبت العالي، بس ما بقول لك برافو لانك عربت كثير مروان، جدا جدا جدا. okay sûr يعني كانك انت مش حابب الغنية، عم تغنيها ومنك مقتنع فيها، عم بتطيبها انت زيادة لتخلينا نحبها، بس انت مش حاببها الغنية، هيك مبين. عم تعرف مش حاببها لانه مغنيها يعني كثير ملون فيها، كثير كثير لونتها. بس بدنا نحط عوينات شمس لنشوف الغنية، زيت شيء يعني الصورة لونتها كثير كثير. عرب مروان ما بتتسمع علي، يعني عباس تسمع علي وانت ما تسمعت علي. طيب مش عم بمزح مروان، مش معقول. انا مش عم بمزح خيي، كثير في عرب، كثير عرب والله العظيم. انت يعني ما مفروض تكرر غلطه، صرت اعطيك اياها ملاحظات 3 4 مرات، يعني ب3 4 prime انه يا مروان خفف عرب، يا مروان زدها، يا مروان مش معقول. انا قلت حكيت طلعت تأكفت لك خلص بقى مروان حاج تعرف. مسكرين علي، مسكر يعني زمطوا. طيب مروان، بس هذا كل شيء بدي لك. طيب كل واحد بعطيه credit، بمدح فيه، ومثلك مثل هيدي، بتخذلوني بال prime اللي بعده، بتعمل شغله بتخذلني، بقول مش معقولة. طب اللي بحبه كثير على طول بيتركني. يعني بيجي بحبه انا وفرجيه قد ايه انا بحبه. ان شاء الله ان شاء الله ال prime الجاي بنشتغل مثل ما الله بيريد. اذا انت بتعتبرها performance حلوة لانك مطلع لا صفر. الشباب قالوا لك برافو، انا بقول لك مش برافو. طيب بس انا جاي اسمعك، مش جاي اخذ برافو، مشان هيك ما تحكي، جرب اعمل اللي عم لك عنه، بس بلا عرب. غني شي مرة، قول انا بدي غني بلا عرب، بتزبط معك رح نقول لك اه ان شاء الله ان شاء الله خير.